بسم الله الرحمن الرحيم. هنشرح النهارده البيزكس اوف ويف فورمز انتربريتيشن. الويف فورمز دي اللي هي بتبقى على الميكانيكال فنتيليتر. دايما احنا when we put a baby on a ventilator usually we keep an eye on the monitor and the blood gases. This is not enough. احنا محتاجين نبص على الويفز ومحتاجين نكسر الباريرز اللي بيننا وبين الويف فورمز دي، لان في حاجات منها بتفرق معانا كتير وبتفرق مع البيبي كتير. طبعا اللانج جرافيكس دي ميزتها ان هي بتورينا واتس هابينج ان ذا بيبيز لانج دلوقتي، فنقدر نغير على اساسها السيتنجز بتاعتنا. دي اول محاضره ليا في الويف فورمز، فعشان كده هتبقى فيري فيري بيزك علشان نحاول نفهم ونحاول نركز على الحاجات اللي كومنلي سين واللي مهمه بالنسبه لنا. دايما لما نيجي نفنتل او نحط البيبي على ميكانيكال فنتيليتر دايما نبقى واخدين بالنا ان البيبي ده كان متهني في بطن مامته زي الصوره اللي على الشمال، بعد كده نزل في قمه الستريس بعيد عن مامته، السبيس اللي حواليه كبير، بيتشكشك كتير، حاطط اندوتراكيال تيوب زي ما انتم شايفين في البيبي اللي على اليمين. فوي هاف تو بي از جنتل از possible. هو مش قادر يتكلم فاحنا لازم نحاول نريحه. تمام، فخلينا نتفق على الجنتل استراتيجي في الميكانيكال فنتيليشن. خليني ابتدي اشرح هو ايه هو الميكانيكال فنتيليتر. الميكانيكال فنتيليتر ده عباره عن ايه؟ عباره عن ان هواء بيدخل اللانجز بتاعت البيبي بكباس كده، بيقعد يكبس الهواء جوه اللانجز بتاعت البيبي. فطبعا عشان الهواء ده يدخل، هو بيدخل with a certain velocity اللي هي بنسميها الفلو. فخلينا متفقين ان الفلو هو سرعه الهواء reaching a certain volume اللي هو التايدال فوليوم اللي احنا بنظبطه للبيبي and certain pressure اللي هو البي اي بي، يعني بيوصل لبيك انسبيراتوري بريشر معين during certain time اللي هو الانسبيراتوري تايم اللي احنا بنظبطه. ولازم نتاكد ان كل الهواء خرج في وقت معين اللي هو الاكسبيراتوري تايم، اللي هو لازم يبقى ادكوت بالنسبه للبيبي، ما يبقاش شورت عشان كل الهواء اللي يدخل يخرج، ما يحصلش اير ترابينج جوه اللانجز بتاعت البيبي. It should start with the patient. لازم يبقى synchronizing مع البيشنت، ولازم نبقى عارفين لما نبص على اللانج جرافيكس نبقى عارفين بعيننا كده اول ما نضربها على اللانج جرافيكس هو البيبي ده synchronizing ولا الفنتيليتر في حته والبيبي في حته. فكل ده ممكن يعمل لنا مشاكل. وطبعا كما اتفقنا it should be minimal supportive، ما نحاولش نوفر شوت في اي حاجه من الحاجات اللي احنا متفقين عليها دي. يبقى تاني air enters the lungs during inspiration with a certain velocity، سرعه معينه. سرعه الهواء دي بنسميها الفلو، بتبقى in liters per minute، كام لتر في الدقيقه بيوصل. reaching a certain volume اللي هو التايدال فوليوم اللي احنا متفقين عليه and certain pressure اللي هو البيك inspiratory pressure اللي انا بسات على الفنتيليتر during a certain time اللي هو الانسبيراتوري تايم او تي اي. بعد كده all should go out during الاكسبيراتوري تايم. فما نقصرش الاكسبيراتوري تايم، نبقى عارفين بس احنا هنظبطهم ازاي زي ما هنقول بعد كده. ولازم يبتدي مع العيان عشان يبقى synchronizing، ما يبقاش العيان في expiration والفنتيليتر بيديله نفس. which should be the minimal supportive. طيب ايه الكيرفات اللي احنا هنتكلم عليها؟ هنتكلم على الفلو والفوليوم والبريشر اللي احنا قلنا عليهم in relation to time. يعني كل ما الوقت بيعدي في السايكل الفلو بيبقى شكله ايه، الفوليوم بيبقى شكله ايه، البريشر بيبقى شكله ايه. الرابع والخامس هيبقى البريشر علاقته بالفوليوم والفلو علاقته بالفوليوم، وهنشوف كل واحد من الكيرفات دي هنقدر نستفيد منه ازاي. طبعا لازم السنسور يبقى موجود، ده من الصوره دي من جهاز الاس ال اي بتاعنا. الفلو سنسور لازم يبقى شغال. الاس ال اي السنسور بتاعه بره بيتوصل كده، بس طبعا في فنتيليترز السنسور بتاعها بيلت ان، فدي بتبقى ميزه يعني عشان السنسورز ما تقعدش تبوظ وكده زي لما بيبقى الفلو سنسور بره ويقعد يتشال ويتحط. طيب احنا تقريبا في الكيرفات دي هنركز على 6 اشكال، 6 باترنز معينين. الستة باترنز دول هم الكومنلي سين ونحب نركز عليهم از بيجنرز. يعني في كل كيرف هنتكلم على شرح الكيرف، الديسكريبشن بتاع الكيرف ده جه منين والسيجنيفيكانس ممكن استعمل الكيرف ده بايه. اول حاجه هبتدي بيها الفلو تايم كيرف. ده كيرف مهم جدا بالنسبه لنا. الفوليوم تايم والبريشر تايم يمكن هاجلهم للاخر لان هم يعني الكلام فيهم اقل، فانا عايزه اتكلم في اللي محتاج تركيز منكم الاول.
اول حاجه الفلو كيرف ده اللي هو الفيلوسيتي، سرعه الهواء وهو داخل. زي ما انتم شايفين الهواء during inspiration بيبقى داخل الاول بيبقى بسرعه بسيطه، بعد كده السرعه دي بتزيد وبعد كده السرعه دي بتقل، بس كله during inspiration والهواء داخل جوه. الاول بتبقى سرعه الهواء قليله وبعد ما الانسبيريشن تمشي شويه لما نعمل كده السرعه بتزيد وبعد كده السرعه بتقل بس لسه الهواء داخل. تمام كده تبتدي الاكسبيريشن اللي هي بالاصفر اللي هي تحت الكيرف. الاكسبيريشن برضو الفلو بيزيد. الفلو تايم كيرف احنا شايفين اللي بالاخضر ده during inspiration وده سرعه الهواء وهي داخله. في الاول سرعه الهواء بتبقى قليله وتقعد تزيد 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 وبعد كده تفضل ثابته شويه وبعد كده تقعد تنزل تنزل تنزل. تمام. طيب بعد كده during expiration نفس القصه، سرعه الهواء بتزيد وبعد كده تبتدي تقل تقل بس كله during ايه؟ expiration. زي ما انتم شايفين في very sharp demarcation بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. عشان كده الفلو تايم كيرف ده من احسن الكيرفات اللي تخليني اظبط التايم. زي ما احنا شايفين الفلو تايم كيرف بيبقى فيه ديماركيشن واضح قوي، الانسبيريشن فوق والاكسبيريشن تحت. علشان كده الفلو تايم كيرف ده من احسن الكيرفات اللي انا بستخدمها في ضبط الوقت، ضبط وقت الانسبيراتوري تايم وضبط وقت الاكسبيراتوري تايم. تمام. ادي الانسبيراتوري تايم انا جايبه لكم. لو احنا بنستعمل اول كيرف اللي هو على الشمال، احنا عندنا 3 كيرفات. الكيرف اللي في الوسط ده مظبوط اللي هو الانسبيريشن بتخلص تبتدي الاكسبيريشن. الكيرف اللي على الشمال ده لو انا لقيته معنى كده ان الاكسبيريشن ابتدت بدري، يبقى انا مظبطه شورت انسبيراتوري تايم، يبقى لازم اديله انسبيراتوري تايم اكتر شويه عشان يلحق يدخل كل الهواء during inspiration. لو الاخر واحد اللي هو على اليمين لو انا لقيت جاب او بوز بين الانسبيريشن والاكسبيريشن ده معناه ان انا مدياله لونج انسبيراتوري تايم، فعشان كده في جاب بين الانسبيريشن والاكسبيريشن. فانا لازم اظبط الانسبيراتوري تايم اللي هو عاده بيبقى ما بين 0.33 to 0.35 seconds. فلا بد ان انا اظبط بحيث الانسبيريشن تخلص تبتدي الاكسبيريشن. وزي ما قلت لكم اكتر جايد لينا الفلو تايم كيرف لان الانسبيريشن من الاكسبيريشن بتبقى ويل ديماركيتد في الكيرف ده. تمام. ادي الفلو تايم كيرف بالانسبيراتوري بوز اللي ملهاش لازمه. هي ايه مشكله الانسبيراتوري بوز؟ الانسبيراتوري بوز دي يعني انا بدخل هواء جوه واسيبه جوه شويه بدون اي لازمه وبعدين ابتدي الاكسبيريشن. طبعا ده ممكن يعمل اوفر ديستنشن للالفيولاي ووقت ضايع في الريسبيراتوري سايكل. انا عايزه اطلع الهواء اللي دخل ده لان انا برضه ده بيبقى على حساب الاكسبيريشن، فانا ممكن وانا مستهلكه الوقت في الانسبيريشن يجي الاكسبيريشن يبقى شورت فالهواء اللي دخل مش كله يخرج ويبتدي يحصل لي باي تايم اير ترابنج. عشان كده انا بحب الانسبيريشن تخلص خلاص نبتدي بقى الاكسبيريشن بتاعنا. طيب احنا عندنا هنا بول دكتوره وفاء هتحطه اللي هو RDS is a disease affecting mostly prematures and is characterized by poor lung compliance. ده سؤال كده عايزاكم تتوقعوا معايا. احنا دلوقتي بنتكلم في الانسبيراتوري تايم وبنقول ان ال RDS is disease affecting mostly prematures who is characterized by poor lung compliance. To ensure proper ventilation of the lung during mechanical ventilation. تفتكروا البيبي اللي عنده poor lung compliance هيستفيد اكتر من long inspiratory time ولا short inspiratory time؟ يا ريت كلكم تجاوبوا علشان نعرف ايه رايكم في الموضوع ده. % قال long inspiratory time و59% قالوا short inspiratory time. طبعا هي الاجابه الصح is a short inspiratory time. طب غريبه ازاي يعني lung compliance وحش وانا ادي short inspiratory time؟ ايه وجهه النظر في كده؟ وجهه النظر في كده يا جماعه ان لما اللانج كومبلاينس بتقل الماكسيمم فوليوم اللي كان بيريتش بيبقى صغير يعني قليل. فاللانج كومبلاينس لما بتقل الفوليوم اللي بنريتش اللي اللانجز تعرف تريتش بيبقى قليل، فالتايم اللي بنريتش الفوليوم القليل ده بيبقى قليل. عشان كده لما بتكون اللانج كومبلاينس قليله الشورت انسبيراتوري تايم
هو بيخدمني اكتر لاني بزود الريت بقى. في بول تاني: a baby with meconium aspiration got pneumothorax while being mechanically ventilated. يعني بيبي عنده ميكونيوم aspiration اتحط على الفنتليتر فرقع جاله pneumothorax. This is most probably ليه؟ short expiratory time ولا short inspiratory time ولا long expiratory time؟ 30 seconds. انا ظهر لي اوبشن واخترت عليه اتس اكسبتد، مش لازم نكتب. بتتك على الاوبشن اللي انت شايفاه صح. هي عملت الإجابة بتبقى كوميولاتيف، يعني كل المجموع بنعرف كام برسنت جاوب صح وكام برسنت يعني المعلومة لسه مش واصلاهم يعني. نسرع تاني يا جماعة لأنه لغاية دلوقتي 70% بس من المجموعة هي اللي جاوبت. تمام، هايل. يبقى 73% قالوا short expiratory time، 6% قالوا short inspiratory time، 21% قالوا long expiratory time. يبقى هي فعلا الإجابة الصح اللي هي نمبر 1 short expiratory time. ليه الإجابة بتاعتنا short expiratory time؟ هو ميكونيوم اسبيريشن ده بيبقى فيه ايه المشكلة بتاعته؟ مشكلة الميكونيوم اسبيريشن ده ان هو زي الصورة اللي عندنا دي، البيبي هو نازل بلع ميكونيوم. لو تبصوا على الصورة اللي تحت دي البرونكاي دي بيدخل فيها الميكونيوم بيعمل بولند فالف ميكانيزم. يعني ايه بولند فالف ميكانيزم؟ يعني during inspiration والchest expanded كده حلو، الهواء بيدخل. during expiration بعد ما الchest يكولابس بيحصل زي partial obstruction كده بالبرونكاي، في البرونكاي او برونكيولز بالميكونيوم بلاجز دي. في الميكونيوم اسبيريشن في الصوره اللي تحت زي ما انتم شايفين الحته بتاعت البرونكاي دي فيها الميكونيوم بلاجز. تاني بقول لكم ان الميكونيوم بلاج دي during inspiration لما البيبي بيعمل chest expansion بتبقى البرونكاي مفتوحه والهواء بيدخل تمام. during expiration بقى لان الميكونيوم بلاجز دي عامله بولند فالف وبيبتدي يحصل شويه كولابس during expiration، فالبرونكس بتقفل شويه او بيبقى فيها البرونكاي او البرونكيولز بيبقى فيهم partial obstruction، حاجه كده عامله زي البرونكيال ازمه. فعلشان كده البيبي ده بيحتاج long expiratory time. يعني احنا لو شايفين هنا لو في شورت اكسبيراتوري تايم زي الكيرف اللي هو على الشمال اللي هو بالاصفر، هتلاقي ما اداش فرصه للهواء يدخل. شايفين الكيرف اللي تحت الاصفر ده مش عارف يوصل للزيرو، كل ما الهواء يجي يطلع يفضل في الاخر شويه لان الانسبيريشن بتبتدي بدري. عشان كده البيبي بتاع نيوموثوركس ده لازم نديله اكسبيراتوري تايم محترم عشان يلحق يفضي الهواء. تمام؟ يبقى انا بفكركم ان البيبي بتاع الار دي اس واحنا بنظبط الوقت مهم قوي الانسبيراتوري تايم ما يبقاش طويل لانه هيبقى طويل على الفاضي، والبيبي بتاع الميكونيوم اسبيريشن نزود الاكسبيراتوري تايم عشان يبقى عنده وقت وفرصه يخرج الهواء. تمام؟ احنا طبعا عارفين لما بيحصل اير ترابينج بتبتدي نبص في الاكس راي نلاقيها كده لونها مسود والريبس ترانسفيرس كده، وبعد كده يحصل منظر اللي احنا مش عايزينه اللي هو بتاع النيوموثوركس اللي احنا شايفينه. يبقى احنا لسه في اول كيرف يا جماعه اللي هو الفلو تايم كيرف، وقلنا استفدنا منه ضبط الوقت. ليه؟ لان في شارب ديماركيشن او ديماركيشن واضح بين الاكسبيريشن والانسبيريشن، فانا دايما بفتح الفلو تايم كيرف عشان اظبط الانسبيراتوري تايم اللي هو يوجوالي ما بين 0.33 ل 0.35، ولكن ابص على الكيرف ده علشان اتاكد ان اول ما الانسبيريشن تخلص تبتدي الاكسبيريشن بتاعتنا على طول، ما نعملش اي انسبيراتوري بوز، وفي نفس الوقت اتاكد ان الاكسبيراتوري تايم بتاعي ادكويت علشان ما يبتديش الانسبيريشن ولسه في شويه هواء جوه فيحصل لي اير ترابينج. يبقى احنا شفنا كيرفين، كيرف بتاع الانسبيراتوري بوز
وكيرف بتاع اللي هو لونج انسبيراتوري تايم، وكيرف بتاع الشورت اكسبيراتوري تايم اللي هو بيعمل لي اير ترابينج او اوتو بيب، ويخلي البيبي يقعد يحوش في هوا كل سايكل وبعدين يفرقع معانا. ده اهم حاجه او اهم فايندنج ممكن استفيد منها بالفلو تايم كيرف. تمام. احنا قلنا الفوليوم تايم كيرف والبريشر تايم كيرف هاجلهم شويه، هدخل على البريشر فوليوم كيرف والفلو فوليوم كيرف. البريشر فوليوم كيرف العلاقه ما بين البريشر والفوليوم بالنسبه لنا دايما تعني الكومبلاينس. كان دايما ناجي حتى يقول لك it's a ratio, compliance is a ratio between change of volume and change in pressure. فهو علاقة البريشر change of volume بالchange of pressure is usually called lung compliance، وده أكتر كيرف بيعرفني اللانج compliance، البريشر فوليوم كيرف. خلينا نقف على البريشر فوليوم كيرف ده شوية. هو اسمه بريشر فوليوم، هو كان المفروض يبقى اسمه فوليوم بريشر، لان احنا دايما بنبتدي اللي عند الواي كروموزوم بنقوله الواي اكسس بنقوله الاول غير الاكس اكسس. الواي اكسس هو الفوليوم والاكس اكسس هو البريشر، فكان الاحسن ان الكيرف ده يتسمى فوليوم بريشر كيرف، بس اللي حصل ان هو سموه بريشر فوليوم كيرف. ممكن احنا نقول عليه فوليوم بريشر كيرف عشان يبقى ده الاصح، لاني دايما بقول على الواي اكسس الاول. طب خلينا نبتدي شرح هذا الكيرف. الكيرف ده زي ما انتم شايفين من تحت كده على الشمال بادي، اللي تحت الانسبيريشن واللي فوق الاكسهاليشن. طيب هو ليه مش بادي عند الزيرو يا جماعه؟ لان احنا دايما في الفنتيليتر بنسيت بيك انسبيراتوري بريشر وبوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، فيوجوالي انا عندي اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو بيبقى حوالي 5، وال5 دي بتمنتين ليا شويه فوليوم، عشان كده بيبقى في شويه فوليوم في اللنج مع البيب ال5، فما بنبتديش من الزيرو، ما بيحصلش كومبليت لنج كولابس لما البيبي بيكسباير. فانا ببتدي من بعد الزيرو بشويه اللي هو يوجوالي ال 5 سنتيمتر ووتر بتوع البيب. بيفضل during inspiration البريشر يعلى البريشر يعلى البريشر يعلى زي ما احنا ماشيين كده ناحيه اليمين على الكيرف اللي تحت او الخط اللي تحت. الفوليوم ما بيزيدش لان لسه اللنج ما فتحتش، البريشر يفضل يزيد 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 يزيد، بس الفوليوم ما بيزيدش لغايه النقطه الحمراء اللي تحت دي اسمها اللور انفلكشن بوينت. يعني ايه اللور انفلكشن بوينت؟ اللي هو البريشر اللي عنده اللنج بتبتدي تفتح. تمام. يفضل انسبيريشن شغال معانا وبعد كده النقطه الحمراء اللي فوق دي اللي اسمها الابر انفلكشن بوينت، بعديها الزياده في البريشر ما بتعمليش زياده الفوليوم محترمه، فملهاش لازمه. يعني دي لما بعديها ممكن اللنجز تفرقع معايا. بعد كده ما الانسبيريشن تخلص ويبتدي الاكسبيريشن يرجع الفوليوم تاني. طيب في سؤال هنا، هو انا ليه during inspiration at a certain pressure بيبقى عندي فوليوم؟ تمام. و during expiration at a certain pressure بيبقى الفوليوم اللي موجود في اللنج اعلى. يعني لو انا مثلا عند بريشر مثلا 15، لو بصيت على الكيرف اللي تحت ممكن الفوليوم مثلا يبقى 5، بس وانا وراجع during expiration ممكن الفوليوم يبقى 8 مثلا. يعني I'm giving an example. ليه during inspiration at a certain pressure بيبقى عندي فوليوم معين و during expiration at the same pressure بيبقى عندي فوليوم اعلى؟ ده فينومينا كده اللي احنا بنسميها الهيستريسيس. هو ايه كلمه هيستريسيس دي؟ هيستريسيس دي is the ability of اي object ان هو يرسبوند دلوقتي بناء على previous stimulus. يعني ايه؟ يعني مثلا لو مثلا الشمس طالعه والشمس نازله الاشعه بتاعتها على ميه البحر، ممكن بعد ما الشمس تروح تفضل ميه البحر سخنه شويه، دي بيسموها temperature hysteresis. يعني وضع الميه دلوقتي هو بناء على وجود الشمس من شويه. نفس الكلام هنا. الكلام هنا ايه؟ ان انا خلاص عرضت البيبي ده لبريشر، فهو بيستفيد من البريشر اللي انا اديته له في الانسبيريشن. في صوت؟ في حاجه معايا؟ كله تمام؟ تمام كله تمام يا دكتور. تمام. فالهيستريسيس ده هو ان اللانجز بتتذكر او بتكيب البريفيوس ستيمولس عليها. البريشر اللي انا اديته لها during inspiration
فادني during expiration هو بيعمل لي برضو شويه lung distension. لو مش عايزين تفهموا الحته دي مش مشكله، انا بس بحاول اشرح ليه during inspiration الكيرف بيبقى تحت شويه عن during expiration. زي ما قلت لكم اللانجز بتريسبوند على اساس previous stimulus، والريسبونس بتاع اي اوبجكت على اساس اي previous stimulus اسمه الهيستريسيس. عشان لو قريتوا كلمه الهيستريسيس دي قبل كده ونفتكرها زي ما بقول لكم ميه البحر او الارض او حاجه، دي بيسموها temperature hysteresis. لما الشمس بتطلع وبعد كده بتروح بيفضل الايفكت بتاع الشمس على السخونيه بتاعه الميه او الارض او كده بيفضل موجود شويه. خلاص، يبقى البريشر فوليوم كيرف ده بيوريني الكومبلاينس، يبقى الكيرف اللي قدامي ده بيرفلكت اللانج كومبلاينس. عشان كده انا عندي برين ستورمينج كويستشن كده، طب انتوا تفتكروا لما اللانج كومبلاينس بتاعتنا تتحسن الكيرف ده المفروض ينزل لتحت ولا يطلع لفوق؟ يعني انا دلوقتي عندي الكيرف ده واللانج كومبلاينس اتحسنت عنه، يبقى ينزل لتحت ولا يرجع يطلع لفوق؟ وعشان كده هنعمل ينزل يطلع لفوق. لا يطلع يطلع لفوق. يطلع بس لفوق. اوريكم الكيرف ده بس قبل ما نروح للبول اللي انا عايزه اقوله لكم. اهو ده شايفين السيف ويندو ده اللي هو في الوسط. ليه؟ لان تحت ده الزون اوف دي ريكروتمنت، اللانجز ما هياش فاتحه، لازم اعلى بالبريشر شويه والفوليوم شويه. وفوق ده الزون اوف اوفر ديستنشن، اللانج بتاعته هتبتدي تفرقع. فانا السيف ويندو ده اللي هو في الوسط، تمام؟ فعشان كده انا ببقى عايزه السيف ويندو ده هو اللي انا اشتغل فيه. طيب ايه السيجنيفيكانس بتاع البريشر فوليوم كيرف؟ زي ما قلت لكم، اول حاجه بتبين لي اللانج كومبلاينس، تاني حاجه بتدايجنوز الاوفر ديستنشن. طيب ازاي بتوريني اللانج كومبلاينس؟ ادي البول اللي انا كنت بقول لكم عليه من شويه، يا ريت يا دكتوره وفاء تحطوه لنا، اللي هو when the lung compliance improves the pressure volume curve is expected to move towards the x-axis ولا moves towards the y-axis. دكتوره وفاء تحط حالا البول ونجاوب في 30 ثانيه. أعتقد إن في لخبطة شوية عندهم في فهم الجزء ده يا دكتورة رانيا، لأنه الإجابات مبينة إنه النص صح والنص غلط. انا هشرحها ما تقلقيش يا دكتوره وفاء. أوكي يا حبيبتي. انا بس بعمل برين ستورمنج عشان يفكروا معايا فنقدر نفهمها كويس. هو الواي اكسس يعني هو رفع لفوق بسرعه، صح كده؟ هي بس موضوع الاكس والواي. الواي اكسس اللي هو الفيرتيكال والاكس اكسس اللي هو الهوريزونتال. لو انا بيبي عندي لانج كومبلاينس، اللانج كومبلاينس دي اتحسنت، متوقع الرسمه اللي انا وريتها لكم دي تنزل لتحت ولا تطلع لفوق؟ هو الأهم إن البريشر اللي هنستعمله مش هيبقى عالي، فهيبقى الكيرف كأنه واقف كده. تطلع لفوق هيطلع يعني للأكسس. يعني تورد الواي، للإكس. يعني تطلع لفوق تورد الواي ولا تورد الاكس؟ بالظبط، الإكس عايزينكم أعتقد. تجاوبوا وانا هشرحها لكم. برافو، هو الاغلبيه عملت ان هو moves towards the y axis وده صح. هشرحها لكم حالا علشان الناس اللي كتبت moves towards the x axis. طيب ايه بقى الشرح بتاعها؟ ان احنا لما اللانج كومبلاينس بيقل بينزل شويه، ولما اللانج كومبلاينس بتتحسن بيرفع لفوق شويه. معنى كده ايه؟ معنى كده ان انا لما اللانج كومبلاينس بيقل انا بحتاج بريشر، البريشر عمال يزيد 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 بس الفوليوم ما بيزيدش معايا، اللانجز مش راضيه تفتح. عشان كده يعني عشان اريتش a certain volume انا محتاجه بريشر كتير. فاهمين ازاي؟ يعني انا بفضل ماشي على الاكس اكسس يمين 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 وازود في البريشر وازود في البريشر بس اللانجز مش راضيه تفتح معايا. انما لما بروح لما اللانج كومبلاينس بتتحسن زي الكيرف اللي على الشمال، فانا دلوقتي لما اللانج كومبلاينس بيتحسن انا محتاجه بريشر قليل عشان يبقى معايا فوليوم كتير او احقق فوليوم كبير. لو اللانج كومبلاينس وحشه مش هتخدمني في الحته دي، هفضل ازيد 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 في البريشر وفي الاخر هيبقى عندي الفوليوم قليل. انا بستفيد من البريشر فوليوم كيرف ده في حاجتين مينلي. يعني اول حاجه ان انا بعرف اللانج كومبلاينس، ببقى شايفه الصوره قدامي، اديت سيرفاكتنت مثلا لقيت ان اللانج كومبلاينس بيتعدل والكيرف اللي انا فاكراه بقى يموف شويه ناحيه الواي اكسس،
يبقى انا تمام. ده اول فايده اللي هي بتريفلكت اللانج كومبلاينس. تاني فايده diagnose الاوفر ديستنشن معايا. يبقى احنا الدايجنوزز اوف اوفر ديستنشن ده بنشخصه ازاي؟ بنشخصه بالبيكينج اللي انتم شايفينه. شايفين البيكينج ده اللي هو المنقار، مش بالبي، بالبي. بيكينج اللي هو المنقار بتاع وات ايفر الطائر يعني، فاللي هو بيبقى عامل بوز كده. معناها ايه البوز ده؟ معناها ان انا عماله ازيد بالبريشر بس الفوليوم ما بيزيدش معايا، الكيرف بقى هوريزونتال ماشي بالعرض. هذا معناه ان اللانجز هتفرقع، انا مش مستفيده من البريشر الزياده ده، فانا كده بضيع يعني عماله ادي بريشر بس انا ما بستفيدش، مش بستفيد منه كفوليوم. فلما الاقي البيكينج ده في الكيرف ده معناه المنقار ده معناه ان انا داخله في اوفر ديستنشن ولازم احاول اوطي البريشر شويه لان البريشر ما يبقاش له لازمه. هو ده diagnosis of over distension. يبقى تاني هقول وعيد ان البريشر فوليوم كيرف ده بستفيد منه حاجتين. اول حاجه بيرفلكت اللانج كومبلاينس، تاني حاجه بالدايجنوز الاوفر ديستنشن. ازاي بيرفلكت اللانج كومبلاينس؟ لو فولينج ليف بالمنظر ده يبقى انا في decreased compliance. لو انا ناحيه الكيرف بيحدف ناحيه الواي اكسس يبقى انا بتحسن اللانج كومبلاينس بتاعي. والاوفر ديستنشن او البيكينج ده لو لقيت الحته المعموله بالاحمر ده اللي عامله زي المنقار دي ملهاش اي لازمه، انا عماله اعلى بالبريشر والفوليوم مش بيزيد معايا، فده ما هواش مظبوط. يبقى احنا كده شرحنا تو كيرفز. اول كيرف اللي هو الفلو تايم كيرف واستفدنا منه في حاجتين اللي هم ضبط الوقت، adjustment of inspiratory time و adjustment of expiratory time. فوتنا الفوليوم تايم كيرف والبريشر تايم كيرف وقلنا هنشرحهم في الاخر، وبعدين دخلنا على اللوبس. ابتدينا بالبريشر فوليوم لوب وقلنا ان ده بيرفلكت العلاقه بين البريشر والفوليوم، دايما بترفلكت الكومبلاينس. وقلنا بستخدم الكيرف ده في حاجتين، ان هو بيقول لي الكومبلاينس بيتحسن ولا لا، وبيوريني فوق اوفر ديستنشن ولا لا. يبقى انا كده خلصت 4 كيرفات من ال6 كيرفات اللي انا قلت عليهم. اول كيرفين كان لونج انسبيراتوري تايم بانسبيراتوري بوز مالهاش لازمه. تاني كيرف كان شورت اكسبيراتوري تايم بيعمل لي اير ترابنج وبيخلي العيان يفرقع. ثالث كيرف اللي هو بتاع اللانج كومبلاينس وقلنا بيتحسن لما يطلع ناحيه الواي اكسس وبيسوء لما ينزل ناحيه الاكس اكسس. رابع كيرف اللي هو بتاع البيكينج بتاع الاوفر ديستنشن اللي هيخلي العيان ده يفرقع، فانزل بسرعه بالبريشر لان البريشر الزياده اللي انا مديهوله ده ملهوش اي لازمه. طيب هندخل. هو تمام. ليه الكيرف ماشي انتي كلوك وايز بينما في الفسيولوجي العادي بيبقى كلوك وايز؟ يعني الانسبيريشن واند بالاكسبيريشن انتي كلوك وايز. ما هو انا شرحته في حته الهستريسيس، لان at a certain pressure during inspiration الفوليوم بيبقى اقل عند نفس البريشر during expiration. تمام. طيب هنتكلم تاني دلوقتي على ثالث لوب مهم او كيرف مهم اللي هو الفلو فوليوم كيرف. طيب احنا قلنا هنشرح الكيرف الاول وبعد كده نشوف السيجنيفيكانس بتاعه. ده النورمال فلو فوليوم كيرف. الواي اكسس بتاعي ده الفلو، سرعه الهواء يا جماعه. الواي اكسس ده الفلو، واتفقنا الفلو هو سرعه الهواء. الاكس اكسس ده علاقته بالفوليوم، يعني الاكس اكسس ده هو الفوليوم بيزيد ولا بيقل معايا. الرسمه دي كلها رسمه الفلو، الفوليوم باين معايا في الاكس اكسس بس. طب تاني يعني ايه؟ احنا شايفين الانسبيريشن فوق والاكسبيريشن تحت، دي دايركشنز مش اكتر، دايركشنز بتاع دخول وخروج الهواء، ملهاش علاقه بضغوطات خالص ولا اي حاجه. الفلو بتاعي سرعه الهواء during inspiration اللي هو الحته اللي فوق، السرعه زي ما احنا اتفقنا قبل كده، سرعه الهواء وهي داخله بتبقى الاول قليله وبعد كده بتزيد تزيد تزيد during inspiration، وبعد كده سرعه الهواء بتقل في النص الفوقاني. انا لسه كل ده في النص الفوقاني ما جبتش النص التحتاني. الكيرف بينزل ليه؟ الكيرف بينزل عشان الهواء بيدخل، هو لسه بيدخل بس بسرعه اقل من الاول. يبقى الانسبيريشن اللي هو الكيرف اللي فوق ده اللي فوق الاكس اكسس ده فلو ابتدى قاعد يزيد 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 وبعد كده ابتدى يقل يقل يقل، بس لسه الهواء داخل بس بسرعه بتزيد الاول توصل للبيك انسبيراتوري فلو ريت، وبعد كده يبتدي الفلو يقل.
ولكن الهواء لسه داخل. لما الكيرف اللي فوق يلمس الاكس اكسس، طول الاكس اكسس ده بيرفلكت التايدال فوليوم اللي دخل. تاني، يبقى انا عندي الكيرف ده الواي اكسس بيعكس لي سرعه الهواء اللي داخل، الاكس اكسس بيعكس لي التايدال فوليوم اللي دخل. دلوقتي الفلو داخل، سرعه الهواء، الكيرف اللي فوق الاكس اكسس السرعه بتبتدي من الاول 0 وبعد كده النفس يبتدي، فالفلو سرعه الهواء تزيد لغايه ما تريتش البيك انسبيراتوري فلو ريت. بعد كده سرعه الهواء بتقل بس لسه الهواء داخل لغايه ما الكيرف اللي فوق ده يلمس الاكس اكسس، يبقى انا كده خلصت التايدال فوليوم بتاعي، والهواء هيبتدي يخرج ويبتدي يلف ويرجع بقى تاني. طب ايه بقى؟ احنا خلاص لمسنا الاكس اكسس اهو على اليمين، لما المثلث اللي فوق لمس الاكس اكسس على اليمين يبقى انا كده خلصت التايدال فوليوم بتاعي. طيب التايدال فوليوم ده هيبتدي يخرج بسرعه هواء، برضو سرعه الهواء وهو خارج الاول هتبقى قليله، تفضل تزيد لغايه ما تريتش البيك اكسبيراتوري فلو ريت بتاعي اللي هي اوطى نقطه تحت. اوطى نقطه تحت يعني عكس الاتجاه اللي دخلنا فيه في الانسبيريشن. الكيرف ده ليه دايركشن، اللي فوق الدايركشن بتاع الانسبيريشن واللي تحت الدايركشن بتاع الاكسبيريشن. فاوطى نقطه تحت هي اعلى سرعه بيوصلها الهواء during expiration او اللي هي البيك اكسبيراتوري فلو ريت. طبعا بتوع البرونكيال ازمه يفهموا الكلام ده قوي، لان البيك اكسبيراتوري فلو ريت في الازمه one of the diagnostic tools. وبعد كده يبتدي سرعه الهواء تقل لغايه ما كل التايدال فوليوم خرج تاني، لغايه ما كل التايدال فوليوم خرج ويقابل الكيرف بتاع الانسبيريشن ونمشي في كلوزد لوب. يبقى انا عندي على الاكس اكسس كل التايدال فوليوم اللي دخل خرج ولا ما خرجش؟ خرج. تمام؟ يبقى تاني الكيرف الواي اكسس اللي فوق الهواء داخل بفيلوسيتي معينه، الكيرف اللي فوق النص الفوقاني during inspiration الهواء داخل بسرعه هواء معينه، السرعه كانت الاول قليله لغايه ما تبقى بيك، توصل للبيك بتاعها وبعدين تبتدي تقل تاني بس لسه الهواء داخل. لما ينزل الجزء اللي فوق ويقابل لي الاكس اكسس يبقى ده بيرفلكت على الاكس اكسس كل التايدال فوليوم اللي دخل. بعد كده يبتدي الهواء يخرج بالحته اللي تحت او النص التحتاني، برضو في سرعه اكسبيراتوري فلو ريت معينه، يفضل الهواء خارج بسرعه معينه، السرعه دي الاول بتبقى قليله بتزيد وبعد كده بتقل تاني. بس لازم الكيرفين دول اللي فوق واللي تحت يقابلوا بعض. معناته ايه ان هم قابلوا بعض؟ معناه ان كل التايدال فوليوم اللي دخل على الاكس اكسس رجع خرج تاني واحنا راجعين during expiration. مفهوم الحته دي ولا حد عايز ايضاح اكتر؟ مفهوم. تمام. طيب ايه بقى السيجنيفيكانس بتاع الفلو فوليوم كيرف؟ الفلو فوليوم كيرف ده بيبين لي، انا قلت لكم اهم حاجه كل الفوليوم اللي دخل اللانجز كله يطلع تاني بره اللانجز. تمام؟ عشان كده الفلو فوليوم كيرف ده من احلى الكيرفات اللي بتديتكت بالنسبه لي الاير ليك والاير ترابينج. طب ازاي بقى؟ خلينا نشوف موضوع الاير ليك. الاير ليك ده معنى كده ايه يا جماعه؟ شايفين المنظر؟ ان احنا عندنا during inspiration الجزء اللي فوق الهواء كله دخل بفيلوسيتي عماله تزيد وبعد كده الفيلوسيتي بتقل بس لسه الهواء داخل لغايه ما الكيرف اللي فوق قابل الايه؟ الاكس اكسس. معنى كده ان التايدال فوليوم بتاعي خلاص اتحقق. جه الهواء خارج لقينا ان الكيرف بيخلص بس التايدال فوليوم بتاعي اتهدر، مش باين لي، مش طالع، هو مش فاضل جوه لان الاكسبيريشن خلصت، ما هواش فاضل جوه بس الهواء اللي دخل مش هو اللي طالع لي، في هواء متهدر، في هواء انديتكتد. الهواء الانديتكتد او الفوليوم الانديتكتد اللي خرج ده هو اللي بيرفلكت الاير ليك. فمنظر الكيرف ده نفتكره اللي هو الاكسبيريشن، التايدال فوليوم اللي دخل اللي هو على الاكس اكسس مقطوم during expiration ومش فاضل جوه، ده معناه ان انا عندي اير ليك بطريقه معينه. طيب هنفهمها اكتر لما اهو
الصوره دي متاخده عندنا من برضو كنت مصوراه من نيوبورت، جهاز نيوبورت هو قديم شويه بس زي ما انتم شايفين الفنتليتر فوق الانسبيريشن التايدال فوليوم كامل، ويجي ديورنج اكسبيريشن لا التايدال فوليوم متهدر ما هواش ديتكتد، والاكسبيريشن خلصت والتايدال فوليوم انا مش لاقيه، مش عارف ارجع اجيبه. الجهاز بتاع نيوبورت ده برضو في حاجه اسمها نيوميركس، لما ندوس عليها برضو الصوره دي انا مصوراها. خلينا نبص على الكولوم الازرق اللي هو على اليمين شويه، مش التركواز ده، الازرق. لو بصينا على النيوميركس الازرق هنلاقي رقم فوق 25 تحتيه رقم 21 الكولوم الازرق. الرقم ال 25 ده بيقول لي ده التايدال فوليوم مكتوب جنبه اي اللي هو الانسبيراتوري، والرقم ال 21 ده التايدال فوليوم الاكسبيراتوري. او ده بيرفلكت برضو ان في لوس، ان الانسبيراتوري تايدال فوليوم اللي داخل 25 بس الاكسبيراتوري 16. معنى كده ان انا عندي 21 انا اسف، داخل 25 خارج 21، معنى كده ان انا عندي 4 في الفوليوم ما هماش ديتكتد وهم خارجين، معنى كده ان هم اتهدروا. هو ده الاير ليك يا جماعه اللي هو بيبان لي بالمنظر ده. طب ايه اللي عكس الاير ليك؟ الاير ترابينج. بصوا المنظر ده، ان during expiration الكيرف اللي تحت لسه عايز وقت عشان يوصل للزيرو. شايفين وهو راجع على الواي اكسس، خلصنا الاكسبيريشن على الواي اكسس اللي تحت، هو لسه محتاج وقت عشان ارجع للزيرو. شايفين ازاي؟ فالوقت ده معناه ان انا عندي شورت اكسبيراتوري تايم، فالفوليوم اللي دخل مش لاحق يخرج، عندي اير ترابينج. فهو ده اللي بنسميه الاوتو بيب، ان كل شويه نحوش هواء نحوش هواء نحوش هواء، فالبوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر عمال يبيلد اب كل شويه. فعرفتوا الفرق ان ده محتاج وقت اطول شويه في الاكسبيراتوري تايم عشان نرجع نوصل للزيرو. يا رب دول الاثنين يبقوا واضحين. يبقى انا اكتر حاجه بتفيدني في الفلو فوليوم لوب اللي هو العلاقه ما بين سرعه الهواء والتايدال فوليوم اللي دخل. الكيرف اللي على الشمال اللي هو مقطوم على الاكس اكسس ده بيرفلكت اير ليك، معناها ان التايدال فوليوم دخل وهو خارج اتهدر في جزء نوت ديتكتد بالجهاز، يبقى خرج من بره الجهاز. فممكن يكون الاي تي تيوب صغيره، ساعات النيوموثوركس بيدي نفس المنظر. الكيرف اللي على اليمين او اللوب اللي على اليمين مبين لي ان هو على الواي اكسس الاكسبيريشن وهي راجعه كانت محتاجه وقت اكتر. ليه؟ فالهواء كله مش كله خرج، لا ده لسه في شويه جوه عشان ارجع اميت الزيرو بتاع الاكس اكسس، يبقى التايدال فوليوم بتاعي زيرو، يبقى رجعنا للفوليوم اللي هو قبل الانسبيريشن. لا احنا ما رجعناش للفوليوم اللي هو قبل الانسبيريشن، ده احنا عمالين نزود. هو ده الاير ترابينج او الاوتو بيب اللي بنقول عليه. يبقى انا كده خلصت الفلو فوليوم لوب، وده سادس كيرف بشرحه مهم بالنسبه لنا وعايزين نركز عليهم، وهعيد لكم السته تاني في الاخر. طيب نرجع في كيرفين احنا سقطوا مننا سهوا، اللي هو الفوليوم تايم كيرف والبريشر تايم كيرف. الفوليوم تايم كيرف يمكن الفايندنجز اللي فيه عاديه، الفوليوم بيدخل بيقعد يزيد لغايه ما ناخد كل التايدال فوليوم، وبعد كده يبتدي ينزل during expiration. عاده الفوليوم تايم كيرف مش من الكيرفات اللي انا بستفيد منها بمعلومات كتير شويه، انما هو ده التيبيكال شكل بتاعه. طبعا طول ما الهواء داخل ده الانسبيراتوري تايم ابو اخضر ده اللي مكتوب بالفوق، وطول ما الهواء خارج ده الاكسبيراتوري تايم، ما فيهوش ملحوظات كبيره. اخر كيرف هشرحه اللي هو كنا سايبينه من الاول اللي هو البريشر تايم كيرف، هو العلاقه ما بين البريشر جوه الالفيولاي والوقت اللي بيعدي في الريسبيراتوري سايكل. البريشر تايم كيرف ده زي ما انتم شايفين الاول بيبتدي زي ما احنا شايفين من حوالي 5 اللي هي على الواي اكسس، قلنا ما بيبتديش بالزيرو لان انا دايما لما بظبط الميكانيكال فنتليتور بظبط على بوزيتيف انسبيراتوري بريشر during inspiration وبوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو البيب اللي هو بيبقى 5 سنتيمتر ووتر، فما بيحصليش كومبليت كولابس اوف ذا لانجز ات ذا اند اوف اكسبيريشن، بيفضل فيها بريشر اللي هو 5. فالبوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر هتلاقيه ده علاقه بين البريشر والتايم فقط لا غير. الكيرف ده هتلاقيه بادي من 5 يفضل البريشر يزيد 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 لغايه الاخضر اللي احنا شايفينه ده اللي هو الانسبيريشن. اعلى نقطه فيه طبعا اللي هي البيك انسبيراتوري بريشر
اللي انا بقول له during inspiration ادي pressure يقعد يزيد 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 لغايه ما ريتش الماكسيمم بتاعي during peak inspiratory pressure، وبعد كده البريشر يقعد ينزل بقى during expiration اللي هي بالاصفر. طبعا مش محتاجه اقول ان الحته اللي بالاخضر دي بتدخل في حاجه اسمها inspiratory time اللي هو الاي بي، والبي سي ده اللي هو الاكسبيراتوري تايم هو الوقت اللي بيخرج فيه الاكسبيريشن. بعد كده نبتدي السايكل اللي بعدها، يدخل الهواء نوصل للبيك انسبيراتوري بريشر، وبعد كده during expiration يبتدي الهواء يقعد ينزل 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 او البريشر ينزل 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 طول ما الهواء خارج. طب انا بستفيد من البريشر تايم كيرف ده في ايه؟ هستفيد منه ان انا عايزه اشرح لكم التريجرنج، ان انا بعرف منه هو البيشنت ده بيتريجر البريث. يعني ايه البيشنت بيتريجر البريث؟ يعني في سينكرونايزيشن. يعني ايه في سينكرونايزيشن؟ يعني البيبي بيبتدي النفس الاول وبعد كده الفنتيليتر يكمل على النفس بتاع البيبي تاني. يعني ايه بيشنت تريجرد او سينكرونايزيشن او الفنتيليترز الجديده؟ كان زمان الفنتيليتر نفخ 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 ملوش دعوه بالبيبي، البيبي يبقى في حته والفنتيليتر في حته فيحصل فايتنج، يتخانقوا مع بعض، البيبي يبقى نفسه مش مستريح. دلوقتي ما بقيناش نشوف المنظر ده ليه؟ علشان الفنتيليتر بيسينكرونايز مع البيبي. طب والفنتيليتر هيسينكرونايز مع البيبي ازاي؟ لازم يبقى السنسور اللي احنا قلنا عليه ده محطوط. اول ما البيبي ياخد نفس يروح الفنتيليتر مكمل على النفس ده بالمواصفات اللي انا قلتها له، قايله له اوصل لي ببريشر مثلا 20 during البيك انسبيراتوري بريشر، يوصل ل 20 بتوعه في الانسبيراتوري تايم اللي انا قايله له عليه ويبتدي يرجع تاني. بس لازم البيبي هو اللي يبتدي وبعد كده الفنتيليتور يكمل. طب انا هعرف منين بقى ان البيبي عمل تريجرنج؟ شايفين السهم الاحمر ده؟ الحته اللي نازله دي هي دي اللي بتوريني التريجرنج، ان البيب كان ماشي على 5 وراح نازل وبعد كده طلع تاني. وكتير في الفنتيليترز ممكن نلاقيها متلونه بلون تاني، يعني ممكن تلاقي مثلا الاس اللي بيروح ملونها لك برتقاني، فلما تبص كده بعينك ان شاء الله على بعد 10 متر شايف البرتقاني ده، يبقى كده السنسور شغال، البيبي بيبتدي الانفاس والفنتيليتر بيكمل عليها وانا تمام. لما تلاقي كل الرسمه نفس اللون يبقى انت السنسور مش شغال او في اي مشكله، ده مش بيشنت تريجر. طيب حد يسالني هو ايه النزله دي او الديب دي اللي متشاور عليها بالسهم الاحمر؟ طيب هو البيبي لما بيبتدي النفس بيحصل ايه؟ البيبي بيروح واخد انسبيريشن، بيحصل sudden chest expansion. لما يحصل sudden chest expansion البريشر يدروب شويه. تاني لما البيبي يبتدي النفس ياخد انسبيريشن يعمل chest expansion يبتدي البريشر اللي جوه اللنج يدروب شويه، ينزل شويه. عشان كده البيب بينزل شويه. يعني انا مثلا مظبطه على بيب 5، البيبي خد النفس فينزل الضغط اللي جوه اللنجز بتاعته او اللي جوه الالفيولاي مثلا ل4 ل3 على حسب قوه النفس اللي البيبي ابتداه. فالدي هي اللي بتريفلكت ليا النفس. تمام. طب انا بعمل تريجرنج ازاي؟ التريجرنج بتاعي ان انا بعمل حاجه اسمها بريشر تريجر او بعمل حاجه اسمها فلو تريجر. خلينا في البريشر تريجر لان انا على الكيرف بتاع البريشر عايزه اشرح لكم يعني ايه بريشر تريجر. بريشر تريجر يعني لو سمحت يا فنتيليتور لما البريشر ينزل عن البيب اللي احنا عاملينه 5 بمقدار مثلا 1 سنتيمتر ووتر ابتدي انت النفس تاني. يعني انا دلوقتي البيبي عمل تشست اكسبانشن، لما عمل تشست اكسبانشن البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر بتاعي عشان السادن تشست اكسبانشن هيبتدي الضغط جوه ينزل شويه يعمل لي ديب. فانا بقول للفنتيليتر لو سمحت لو if you detected ان البيب بتاعك نزل هفوه ابتدي انت كمل لي على النفس ده. عشان كده انا لما باجي اظبط البريشر تريجر بظبطه حاجه كده ما بين 0.5 ل 2 سنتيمتر ووتر. يعني ايه 0.5؟ يعني هقول له لو البيب نزل لي بمقدار 0.5 سنتيمتر ووتر عشان البيبي فتح صدره فلو سمحت كمل انت، او لو البريشر نزل على 1 سنتيمتر ووتر بلو البيب لو سمحت كمل انت، او لو البريشر نزل 2 عن البيب لو سمحت كمل انت. طيب يبقى انا لو ظبطته على 0.5
احسن للبيبي ولا لو ظبطته على 2؟ لا طبعا 0.5 اسهل للبيبي، لمجرد ان هو هيبتدي يعمل شويه انسبيريشن وشويه دروب في البيب عشان فتح صدره شويه، الفنتليتور هيكمل. انما لو قلت له لا استنى بقى لما البريشر يوطلي خالص والبيبي مشي شويه في الانسبيريشن لان مفيش هواء داخل بس هو فاتح صدره، وابتدي لما يبقى 2 اديله انت هواء، يبقى ده ليس سبورت. يبقى البريشر لما انا ادجستد على 0.5 يبقى انا كده بساعده اكتر. ولكن لو انا ساعات لما بادجستد على حاجه صغننه، اي حركه في البيبي بتريجر الانسبيريشن. علشان كده انا لازم اوزن الامور. عاده بريماتيور بيحتاج لتريجر قليل لان ما فيهوش حيل، ما عندوش التشست بتاعه خيبان، فيا دوبك الانسبيريشن بتاعه ضعيف. انما ممكن لو البيبي اكبر وفيجرس شويه وبيعرف ياخد بريث ممكن ازود البريشر تريجر. بس نبقى فاهمين ان البريشر تريجر ده معناه ايه. انا لما اظبط البريشر تريجر بتاعي اهو، شايفين during inspiration، شايفين لما الديافرام بينزل والتشست فوليوم بيزيد يبتدي يحصل لي الديب دي اللي بتحصل. لما تحصل الديب انا بقول للفنتليتور لو سمحت لو نزل بمقدار نص سنتيمتر ووتر كمل انت. تمام؟ طيب هنا في طل عشان اتاكد انكم فهمتوا الكلام اللي انا بقول لكم عليه يا دكتوره وفاء. By adjusting the pressure trigger by 1 centimeter water, this means نمرة 1 when the pressure falls below the peak by 1 the ventilator should start the breath. نمرة 2 when the pressure goes above the peak by 1 the ventilator should start the breath. Please يا دكتورة وفاء ابتدي الفول. 30 ثانية. تمام. 98% قالوا when the pressure falls below the peak by 1 the ventilator should start the breath، و2% قالوا الإجابة مش مظبوطة. ادي الرسمة دي زي ما احنا شايفين، أول ما البيبي بيبتدي ياخد نفس وينزل الدايفرام لتحت بالمنظر ده بيبتدي البريشر ينزل. ليه؟ لأنه نفخ صدره، نفخ التشست كيج بتاعه، فابتدى البريشر اللي جوه يحصل له دروب بسيط كده قبل ما يطلع. الدروب البسيط ده أنا بقول للفنتليتور القط لي الدروب البسيط ده في البيب أو في البريشر اللي جوه اللنجز عشان تكمل انت. هو بيحصل نيجاتيف افكت عشان الثوراسيك كيج بيزيد يعني، فالبيب اللي هو كان 5 بينزل لي مثلا ل4، فانا بقول للفنتليتور لما اوصل ل4 من فضلك كمل انت. تمام؟ يا رب تكون وضحت بالمنظر ده. يبقى اعيد تاني ان البريشر تايم كيرف، الديب اللي بتحصل دي بتبين لي ان الفنتليتور قاري الديب اللي بتحصل بسبب ان البيبي بيبتدي النفس، معناها ان الفنتليتور قاري البيبي، معناها انه هيسينكرونايز معاه. لو هو مش قاريه مش هيعرف يسينكرونايز معاه. فالديب اللي بتحصل لي دي معناها ان البيبي هو اللي ابتدى مش الفنتليتور. لو الفنتليتور ابتدى هيروح نافخ نافخ نفخ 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 فهنزيد على طول. تمام؟ يا رب تكون وضحت. طيب في حاجه تاني انا بظبط بيها التريجر بنشوفها على الاجهزه، مش البريشر تريجر، اللي هو بنسميه الفلو تريجر. يعني ايه؟ يعني بدل ما اقول للفنتليتور لو سمحت لما تحس ان البيبي ابتدى النفس والضغط وطي جوه الرئه علشان البيبي نفخ الشست كيج بتاعه ابتدي نفس، لا انا ما بقولوش كده. انا بقول له لو سمحت لما الفلو بتاع الهواء، لما سرعه الهواء تبتدي في الانسبيريشن وانت تحس ان في سرعه للهواء during inspiration البيبي سحب هواء بمقدار 0.2 لتر بير مينت، لو سمحت كمل انت الانسبيريشن. تاني تريجرنج مش باي بريشر، لا ده باي فلو. ازاي؟ البيبي ابتدى ياخد نفس، معنى ان البيبي ابتدى ياخد نفس يبقى هيسحب الهواء، الهواء وهو داخل ده ليه سرعه. فانا بقول للفنتليتور لو سمحت ديتكت الفلو بتاع الهواء وهو داخل. الفلو زي ما احنا قلنا قبل كده ان الفلو بيقعد يزيد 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 زي ما انتم شايفين الكيرف الاولاني اللي هو بتاع سرعه الهواء. قلنا في الاخضر during inspiration الفلو بيبقى زيرو، خلاص لسه ما ابتديناش. بعد كده ابتدى البيبي يسحب الهواء، الفلو بيبتدي يزيد يزيد او سرعه الهواء بتبتدي تزيد. لما
الفلو بتاع البيبي او سرعه الهواء اللي داخله توصل ل 0.2 لترز بير مينت، كمل انت. 0.2 لترز بير مينت ده لسه قليل، لسه في الاول، فانا بظبط الفلو تريجر حاجه ما بين 0.2 ل 0.4 لترز بير مينت. طب انا لو زودتها على 0.2 اسهل للبيبي ولا 0.4؟ طبعا 0.2. ليه؟ لانه يا دوبك لسه بادي صح، لسه سرعه الهواء ما زادتش قوي. فانا لما اظبط الفلو تريجر بتاعي زي مثلا هنا شايفين التريجر ده، التريجر بتاع البيبي انا ظبطته برده، ده جهاز النيوبورت، قلت له 0.2 لترز بير مينت. يعني ايه 0.2 لترز بير مينت؟ يعني لما سرعه الهواء تزيد عن 0.2 لترز بير مينت من فضلك ابتدي ادي للبيبي ده النفس. قلنا ده اخر كل، وبعد كده هنعمل التيك هوم مسج. فلو سمحتي يا دكتوره حطي لنا فلو تريجرنج. السؤال على الفلو triggering depends on detecting velocity of air at the beginning of the baby's breath ولا the resistance to the flowing air at the beginning of the baby's breath. تمام، يبقى 90% جاوبوا صح و10% جاوبوا غلط. لل10% اللي جاوبوا غلط احنا قلنا ان الفلو is pure velocity of air. فأنا بقول للبيبي لما سرعة الهواء توصل ل 0.2 لترز بير مينت لو سمحت كمل الهواء، كمل النفس. فالفلو تريجرنج هو بيديتكت السرعة فقط، ملوش أي علاقة بالريزيستنس في الاير واي. ممكن الريزيستنس تأثر لي طبعا على الفلو، بس هو برايمرلي بيديتكت الفلو، سرعة الهواء وهي داخلة اللانجز. خلصنا البرزنتيشن. سو ماي تيك هوم مسجز في 6 كيرفات انا عايزاكم تفتكروهم، لان هم دول بيزيكالي هم اهم 6 كيرفات. انا ما رضيتش ادخل ديب في البرزنتيشن دي ليه؟ عشان مش عايزه الناس تتعقد. انا عايزه اهم 6 كيرفات بالنسبه لي اللي هم هيشخصوا لي لو في مشكله في العيان. اول كيرف اللي قلنا استفدناه من الفلو تايم كيرف، احنا قلنا استفدنا من الفلو تايم كيرف حاجتين: اللونج انسبيراتوري تايم، يبقى ديستنشن للالفيولاي على الفاضي، الهواء داخل وراكد جوه ما بيخرجش، وده هيبقى على حساب الاكسبيراتوري تايم. فالانسبيراتوري بوز دي هتفضل عامله ديستنشن للالفيولاي وممكن تخلينا نفرقها، فدي ملهاش اي لازمه. تاني حاجه لو الشورت اكسبيراتوري تايم، الهواء مش بيلحق يخرج فبيحصل لي اير ترابنج، وضربنا مثل لهذا الميكونيوم اسبيريشن، لان الميكونيوم موجود في البرونكيولز بيعمل لي زي فالف كده، بولند فالف، الهواء هو داخل بيدخل بسهوله وهو خارج بيخرج بصعوبه عشان اللنج بتقفل. فعشان كده لازم نزود له الاكسبيراتوري تايم عشان ما نعملش اير ترابنج. ثالث حاجه اتكلمنا فيها او ثالث كيرف اللي هو البريشر فوليوم كيرف، وقلنا ده بيرفلكت اللنج كومبلاينس. لو الكيرف ده وقع زي الليف اللي وقع، زي ورقه الشجر اللي وقع، ده باد كومبلاينس. لو الكيرف معدول لفوق ده كومبلاينس. تمام. رابع كيرف اللي هو برضه في البريشر فوليوم كيرف اللي هو البيكينج. لو البيك ده طالع كده زي المنقار، معنى كده ان انا عماله ادي في بريشر والفوليوم ما بيزيدش، يبقى انا بعمل اوفر ديستنشن للالفيولاي. ادي رابع كيرف. خامس وسادس كيرف اللي هم قدامنا في الفلو فوليوم كيرف، قلنا تحت الاكسبيراتوري لوب لو قطع على الاكس اكسس ده بيرفلكت الاير ليك. فالاير ليك احنا قلنا دلوقتي ده خامس كيرف اللي هو اللي على الشمال الطيبه الفوليوم اللي دخل مش كله ديتكتد خرج، لان في حاجات خرجت من بره السنسورز بره السيركت بتاع الفنتليتر، عشان كده هو ده الاير ليك. والكيرف اللي على اليمين قلنا الاكسبيراتوري لمب بيروح قاطع لي الواي اكسس، ده معناه ان هو محتاج وقت اكتر عشان يفضي الهواء during expiration، معناه ان هيحصل اير ترابنج. مش كل الهواء اللي بيدخل بيلحق يخرج، لا عايز وقت اكتر، فده هيخلي البيبي ده ممكن ينفرق. معلش يا دكتور، اخر كيرف كده مش فاهماه، مش فاهمه الاير كيرف اللي هو الفلو فوليوم كيرف. احنا قلنا الواي الاكس اكسس ده بيرفلكت الفوليوم اللي داخل بيوصل للاخر، وبعد كده الفوليوم اللي خارج. بليز يا جماعه ميوت عشان في بس دوشه. الفلو فوليوم كيرف ده بيرفلكت قلت لكم الاكس اكسس ده اللي هو التايدال فوليوم.
اللي تحت ده سرعه الهواء during expiration. الفلو ماشي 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 عمال يزيد يزيد، والفلو عمال يقل يقل، والهواء خارج ماشي تمام معانا. المفروض لو كل التايدال فوليوم اللي دخل خرج يبقى الكيرف اللي تحت يقابل الكيرف اللي فوق ونبتدي انسبيريشن جديده على نظافه. انما اللي بيحصل ان during expiration الكيرف اللي تحت مش بيقابل الكيرف اللي فوق في بدايه الانسبيريشن. معنى كده ان لسه في هواء جوه، لسه في تايدال فوليوم جوه، كان محتاج وقت اكتر عشان نخرجه، فبيقطع الواي اكسس، ما بيوصليش للزيرو، لا انا عايز وقت اكتر عشان اوصل للزيرو. هو ده الاير ترابينج. وطبعا يعني ريمبر، مش لو حد بيعمل كده في الالفيولاي بتاعتك انت هتبقى حاسس بايه. وطبعا بشكر التيم بتاعي في البيدياتريكس والتيم بتاعي في النيوناتولوجي. وانهيل كونفيدنس واكسهيل داوت، دايما يبقى عندكم بوزيتيف انرجي ونشد ازر بعض كده. وثانك يو فيري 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 ماتش، سعدت بلقائكم، يا رب يكون الموضوع كان مفيد.